السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا في الخضارية، درنا montage cabine de douche 100% PVC italien. Donc السيد واش دار؟ شاف la publication تاعنا، عيط لنا، قلنا له بعث لنا donc la photo، la partie اللي حيدير فيها la cabine و les dimensions و l'adresse، عطينا له le devis، عجباتو وجينا خدمنا له. Voilà، donc le commentaire تاعك تلقاه دوك نقول لكم مع الاخر، هو اللي يعطي رايو في ال produit هذا. Donc هذه فيها متر 85، 1m85 في la hauteur. كي تكيلو ال كيلو هكذا شحال فيه وهكذا شحال فيه. Voilà، le sol دائما وين تتمونطا la cabine لازم يكون niveau، و les obstacles في les côtés ما لازمش يكونوا كيما درجه ولا tuyau تاع ال 40 ولا التيوات تاع الماء ال multicouche الرقيق، هذاك عادي، هذاك نقدروا نحفروا في la barre، mais ال 40 هذاك كيجيني. Donc il vaut mieux تجوزوه تحت الدرجة ولا تلقاو les moyens كيفاش تجوزوه باش ما يجينيش، باش ما نستعملوش un autre profilé اللي يطلع في ال coût تاع la cabine. Voilà، عندكم les deux facteurs اللي الانسان يتبعهم في ال produit، que ce soit هذا ولا حاجة واحدة اخرى: c'est la qualité تاع ال produit، la durée de vie تاع ال produit، و troisième facteur c'est la sécurité تاع ال produit، surtout داخل la salle de bain. Généralement في la salle de bain كاين ناس يزلقوا يطيحوا ولا نقولوا انسان داخل ولا، donc كي يطيح على حاجة rigide ولا il y aura des accidents. Mais هكذايا l'exemple كي يكون عفسه en PVC اللي تامورتي le choc، هذه تقدر تطيح عليها تتعوج complètement، تعاود تولي بلاصتها. Donc ماهيش حاجة rigide، حاجة اللي راهي souple. Voilà، على هذيك اللي toujours نكونسييو ال client تاعنا. Donc ال produit لازم يكون يكون تسمى question sécurité، يشوف ال facteur هذا تاع la sécurité و la durée de vie تاعو، la qualité، تسمى la qualité تاع ال produit. Voilà، دوك نفتحوهم في زوج تشوفوا. Généralement في les bâtiments، que ce soit l'AADL ولا، تلقاو toujours les salles de bain صغار، وماذا به الانسان يربح l'espace، المساحة داخل la douche ديالو، ماذا به يربح مساحه. علاه؟ باش يدير عفايس واحد اخرين، كيما انا واحد يدير sèche-linge، ومنا دار la cabine، donc créa L هنايا douche italienne، ومنا دار لافابو. دوك نفتحوها تشوفوا l'espace اللي تربح، c'est léger، même طفل صغير ولا يقدر يفتحها ويغلقها عادي. Voilà، donc l'espace تاع l'accès شوفوا presque يا ربي حكمه، نقولوا 25 سنتيمتر منا، وعنده un petit mur منا، donc la cabine جات مور ال petit mur هذايا، و l'espace هذا كاع بقى libre. Donc même si انسان surtout في ال bâtiment يغسل عفايس لهنا ولا عنده l'espace باش يغسل à l'aise. نعاودو نغلقوها. Voilà، فيها les poignées من الداخل ومن برا، وفيها التكير l'aimant اللي يشد بيناتهم. Donc ال siège تاعنا جاي في العاشور، واللي حاب الانسان اللي حاب un devis ولا، donc عندنا الفايبر اللي حاب يبعث في الفايبر في ال numéro تاعنا، وعندكم الواتساب اللي حاب يبعث في الواتساب، وعندكم le site web تاعنا كنت تلقاوه مكتوب من تحت، c'est www.bspvc.net. تما تلقاو les vidéos، تلقاو les photos، والانسان اللي حاب يبعث la commande même في le site web تقدروا تبعثوا la commande. Voilà، donc ما عليه بقى لنا غير راي السيد واش يقول. Voilà، واش رايك خونا؟ يا خويا بارك الله فيكم. واش شفنا في الفيديو راهي هنايا، راهي في المباشر. الله يبارك. Donc عجباتك؟ عجبتني ويعطيكم الصحة. Voilà، هو déjà عنده وحده تاع الزجاج في دار الاخرى، donc هو ماذا به كي شاف هذه jamais شافها، شافها دوكا قدامه وشاف l'utilité تاعها. واش رايك بين هذه واللي راهي عندك؟ Une grande différence. Une grande différence. واش راك معول دير؟ راني معول نخدمهم كاع les cabines كيما même الاخرى تنحيها. Même الاخرى نحيها. Voilà، donc يعطيك الصحة انت ثاني. بارك الله فيك. والحمد لله، ان شاء الله حنا ماذا بينا toujours ال client يكون فرحان بال produit اللي نخدموه له. Déjà la preuve كي لحقت لهنايا ويقول لكم الحق، درت له simulation، حطيتها في بلاصتها وريتها له، est-ce que عجباتو ولا ما عجباتوش. لو كان ما عجباتوش ما نخليهالوش. قبل ما نمونطيو toujours نحوسو ال client لازم يكون راضي بال produit اللي يتحط عنده. Voilà، الحمد لله كي لحقنا كسيناها قبل، عجباتك باش بديت نمونطي. Oui. Voilà يا خويا، بالصحة والهنا. الله يسلمك. Voilà، donc ان شاء الله نكونوا دائما في الموعد، surtout الموعد. حنا نسيو نديرو ال maximum باش نكونوا في الوقت عند les clients. وشنو des fois يصراو des imprévus، وين بالك مع واحد بالك نختلفوا معاه ولا، donc ما ياخذوناش على الشيء هذايا. حنا on essaie toujours le maximum باش نخدموا خدمة شابه لل client اللي يكون فرحان بها، والوقت ما نطولوش عليه. يعطيكم الصحة. Donc كاين un détail ثاني، la livraison كاين حتى 58 ولاية، والمونتاج نروحو presque la majorité تاع les ولاية. يعطيكم الصحة وبقاو على خير، السلام عليكم.